انا عايزه بس اوريكوا هو فين. انا مش عارفه هو فين. هو انت بتعمل ايه يا حشري يا حشري؟ انت عايز يعرف ده ايه؟ انت مالك يعني؟ انت مالك تعرف ليه ده ايه؟ انت بتتحشر ليه؟ يا ابني يا ابني طب اوعى اوعى اوعى. عارف ايه؟ لو عرفت ان انت قاعد عليه هتقتلنا. هو انت اصلا عاجبك الشنطة مش البتاع؟ تعبيط او دخل جوش. ميلو يا ابني انت عاجبك الكيس بتاع الزبالة ليه؟ انا مش فاهم. لا والله هتقعد جواه؟ انا فاكراك هتقعد في البتاع ده. والله يا لولو يو. يا عبيط يا عبيط. ولا انت عايز تضربني؟ بص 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 الغدر بص الغدر. انت يا ولا يا غدار ياكل في الكيس. انت يا عبيط انت بتعمل ايه؟ خلاص يا لولو بقى خلاص يا لولو. عايز اقوم بعد اذنك يعني. بص الغدار بص الغدار بص الغدار. انا عايز اتحرك انا عايز اتحرك بعد اذنك. انت يا ولا ميلو ميلو ميلو. بس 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 بس. وبعدين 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 وبعدين. بص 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 رأس الانطلاق دي. يا غدار يا غدار. طب انا عايز اقوم دلوقتي شوف هو بيعمل ايه الصراحه. عايز ايه عايز ايه عايز ايه؟ انت عايز ايه عايز ايه عايز ايه؟ انا مالي انا مالي؟ مالك متجنن ليه؟ ايه ما بقى انا باين اشيل له الكيس ده عشان مجننه مش فاهم. لا بقى يا ابني بقى عايزه اقوم. والله عايزه اقوم والله. ورايا مشوار عايزه امشي. بصوا الله. يهبل يهبل. عايزه اقوم من مكاني. ايوه العب بتاع ده. ايه ده بقى ايه ده؟ وتر جنيه شفتك هتقتلك.